في هاد الفيديو غنشوفو الديسان ديال هاد لابياس هادي كاناليزاسيون دو ا زد. غنشوفو فيه لابليكاسيون ديال لي فونكسيون نيرفور كوك و كرياسيون ديال بلون انكليني. بقاو معنا باش تشوفو التفاصيل ديال هاد الديسان ديال هاد لابياس. Computer aided design. Computer aided design. السلام عليكم. من بعد الفيديو اللي فات اللي شرحت فيه لي فونكسيون افونسي ديال لاتولي بار ديزاين، نبداو على بركة الله بالفيديو ديال اليوم. واحد سلسلة ديال التمارين اللي غنديرو فيهم لابليكاسيون ديال هاد لي فونكسيون افونسي. غنبداو بهاد لا بيس هادي اليوم سميتها كاناليزاسيون. غنديرو فيها لابليكاسيون ديال لي فونكسيون نيرفور كوك و بلون انكليني. الوغ هاد لا بيس باش نصاوبوها انا كاين هنايا بحال تيوب. دونك هاد التيوب هذا يقدر يتصاوب بلا فونكسيون نيرفور. نقدر نبدا به هو الاول هاد التيوب هذا. سينو يقدر نبدا بهاد لا بارتي هادي على اساس انها هي لا باز. هاد لا بارتي نقدر نصاوبها بريفوليسيون او لا باكستريزيون، ومن بعد ندير لها ومن بعد الفوق ندير لها واحد الكونجي. دونك انا نخدم هاد لا بارتي هادي بلا فونكسيون ريفوليسيون. ابري غنكريي واحد البلان انكليني باش نرسم فيه هاد لا فورم هادي، هاد التراجي هذا ديال هاد التيوب. عاد باش نرسم في الجنب ديالو سواء في هاد ليكستريميتي ولا في ليكستريميتي اللي الفوق، رسم لا سيكسيون ديالو اللي هي شنو غيكون فيها. يكونوا فيها دو ساكل فيها الديامتر اكستيريور وساكل فيها الديامتر انتيريور ديال هاد التيوب. ابخي يبقاو ليا هاد لي فورم هادو ديال لاسامبلاج اولا ديال فيكساسيون ديال هاد الكاناليزاسيون. هاد لا فورم من هنا وهاد لا فورم من هنا وهاد لا فورم حتى هي من هنا. تيبقى يعني سورتو لا بيس نورمالمون من الوسط راه خاويه. دونك الا بغيت نسهل عليا الخدمه سي ميو في لا فونكسيون نيرفور ندير غير ساركل وحده باش تعطيني هاد لا فورم اولا تعطيني هاد الكانال هذا، تعطي ليا تيوب عامر من الوسط اربر. و لا ميم شوز بالنسبه لهاد لا فورم هادي اللي غندير هنا، اللي غنديرها بريفوليسيون غنديرها حتى هي عامره. ابخي عاد باش غنخوي لداخل بلا فونكسيون كوك، عاد باش يبقاو لي لي زوطر فورم pour la fixation ديال لا بيس. alors dessin de définition ديال لا بيس هو هذا، هي لا فيو دو فاس لا فيو دو دوسو وهادي فيو اوكسيليير فيو اون كوب ا بلان دو كوب ا دايز من هنا. دونك هاد البلان دو كوب هو البلان انكليني اللي غنحتاجو نرسموه. il est incliné ب 60 degrés par rapport le plan vertical. عندنا هنايا لا فيو دو غوش، عندنا هنا واحد لا فيو اوكسيليير اللي كنشوفو لا بياس من هنا غير باش تبين لي هاد لا فورم هادي. الوغ غنبدا دابا رسم هاد لا فورم هادي باش ندير لا كونسيبسيون ولا ندير ديسان ديال هاد لا باز. عاد باش ندير هاد الكانال، عاد باش كوك، عاد باش لي فورم pour la fixation de la pièce. نبداو بريفوليسيون ديال لا بياس ديجا ديسيني. الوغ غنسد هادشي ديماري بار ديزاين. سميت لا بياس كانال لا كاناليزاسيون. الوغ هنا ناخد هاد لو بلان هذا اسكيس بوزيسيوني اوكي. الوغ بالنسبه للسيستم داكس انا جو بريفير ناخدو هو هاد لو سونتر هذا اللي الفوق، حيت يتبازا عليه هاد لو بلان انكليني
بالنسبة لهاد لا ديستونس هادي 63. لا ميم شوز بالنسبة لهاد لي زوطخ كوط حتى هما كيتبازاو على لو ميم بوين لي هو هذا. ناخد هاد البوين هو لو سونتر ديال السيستم داكس ديالي، لوريجين. الوغ ديك لا فورم غندير ليها بحال هكدا، ندير هنا بحال الغايون، ندير كوطاسيون ديال هادشي. عندي هنا غايون 15، لا باردون غايون 18، واحد لا ديستونس هنايا 63. الو عندنا في هاد لاكوط هادي 63. باقي ناقصها باش تكمل لاكوطاسيون. الو لو سونتر خاصو يجي مع لوريجين ديال لا بيس. ندير لا كونسونتريسيتي باردون. اوكي، يبقى هادشي خاصو يتسد كلو على لاكس دو روتاسيون هو هذا. خرج من هنا ندير ريفوليسيون. اوكي، لاكس دو روتاسيون هو زد. اوكي، غتبقى ليا لابارتي الاخرى، لابارتي اللي دايره بحال هكدا. بالنسبه لهاد لابارتي خصني واحد البلان انكليني بارابور لو بلان فيرتيكال ب60 دوغري. فوالا 60 دوغري. الوغ غندير كرياسيون ديال بلان بهاد ليكون هادي، وهنا نختار اونغل نورمال ان بلان، اونغل نورمال ان بلان. الوغ لاكس دو روتاسيون بالنسبه لينا هو هذا، الريفيرونس هو هاد البلان، حيت هاد 60 دوغري كتحسب بارابور لهاد البلان هذا. دونك البلان دو ريفيرونس هو هاد البلان زد اكس، ونديرو 60 دوغري. شوف شحال تعطينا. درت 60 عطاتني في لو سونس لاخر. غندير هنايا موان، هنايا موان، عطاني في لو سونس اللي بغيت. هي هادي، هي 60 دوغري، هي طالعة هنا. اوكي، على في هاد البلان هذا غادي نرسم اسكيس بوزيسيوني انفيرسي اشوفي وندير اوكي. باش تبان لينا لا بياس كيما داير هنا، يعني هاد لا فورم هادي جايه جهتي، هي هادي. نرسم هاد التراجي هذا كيما داير هنا، على اساس ان سيستم داكس عندنا هنا. الوغ غنبدا نرسم هاديك لا فورم دايره بحال هكدا، دايره واحد الغايون 12، وغادي ياخد حتى لهنا عاوتاني غايون 12، غادي نيشان غايون 12 ودايره هاد ليسونس اللي هنا بحال هكدا. غادي نيشان في هاد ليسونس، غايون الثاني، غايون الثاني هنا، وغادي نيشان كوطي هادشي. غايون كاملين فيهم 12، هنا عاوتاني 12. لا ديستونس 36 من الجنب حتى لهنا، 36 من هنا حتى لهنا. في الجهة الأخرى 48، نزيد هنا 48. ندي لا ديستونس من هنا حتى لاكس 68، ومن هنا حتى لهنا عاوتاني باردون. من هنا حتى لهنا 68.
هذا الشي شوية تخربق. كليكي على هذا ونقول ليه هذا خصو يكون هوريزونتال. فوالا هو ولا كله بخضر، صوف كو ناقصاني واحد لا ديستونس لي مازال مزدتهاش، هي 32 من هنا حتى لهاد البوان ليكستريميتي ديال هاد لا دوات. انا هنا خصني ندير 32 نكون كملت هاد التراجي ديال هداك التوب. الوغ في ليكستريميتي ديال التوب سوا في هاد البوان اولا في هاد البوان خص يكون عندي بلان خصني نرسم فيه لا سيكسيون ديال هاد التوب. الوغ باش نكري بلان في هاد لا كورب او في ليكستريميتي ديالها نكليكي على البلان، كليكي على لا كورب اولا على ليسكيس، اوتوماتيكمون هنا تيخلي ليا هادي مي اون فوا ناخد البوان تيعطيني هنا نورمال اين كورب. نورمال اين كورب يعني عندي لا كورب ديالي هي هادي، غيكري لي واحد البلان متعامد مع لا كورب في واحد البوان. البوان نورمالمون هي البوان اللي اختاريت، نورمال اين كورب. الوغ لا كورب هي ليسكيس، و لو بوان فين غتكون لا بيربونديكولاريتي ما بين البلان و لا كورب هو هاد البوان. سوا خديت هاد البوان ولا البوان الاخر معنديش مشكل. دونك ناخد انا هاد البوان ارسم فيه اسكيس، ندير اوكي. الوغ هنايا اسكيس كليكي على البلان ندير اسكيس بوزيسيوني بيان سور انفيرسي اش اوكي. وهنا نبدا نرسم هنا نرسم سيركل لو سونتر ديالها يكون كوينسيدون مع داك البوان ديال ديك لا كورب، وهاد السيركل خص تكون فيها السيركل هي اللي عندنا هنا، هي داك التيوب شحال فيه في الديامتر ديالو على برا فيه 18. دونك خصني ندير هنايا 18. نخرج من هنا خصني نخدم بلا فونكسيون نيرفور. نيرفور كنحتاجو فيها لدوز اسكيس. الاسكيس الاول بروفيل هو لا سيكسيون هو هذا، الاسكيس الثاني هو الجيد هو التراجي اللي غيدوز معاه اللي غيمشي معاه ديك لا سيكسيون. الوغ هذا هو التراجي اللي غتمشي معاه هاد لا سيكسيون، هي سيكسيون سيركولير. الوغ الجيد هو هذا، هو الاسكيس اللي رسمنا في الاول. الوغ ريزولطا هو هذا. دابا يقدر نخويو هاد لا فورم من الداخل. غير هنا يفو فيها اتونسيون، كاين واحد البروبليم هنا كاين عندنا دي كونجي. الوغ الا درنا الكوك قبل ما نديرو لي كونجي ما يتخادوش لي كونجي اون كونسيديراسيون لداخل. انا ندير لي كونجي عاد باش ندير الكوك. نكليكي على هاد لي زاغيط هذا وهذا وندير كونجي داغيط، ندير فيه نورمالمون الكونجي داغيط اللي عندنا هو هذا فيه 3 كونجي داغيط، واحد من هنا واحد من هنا. الى حطو هذاك الكونجي هو كاين حتى لداخل ديال لابيس، كاين لداخل وكاين على برا. الا درنا غير على برا لداخل ما غيكون. الا درناه دابا عاد باش درنا الكوك غادي يكون حتى لداخل. الا ما درناش درنا الكوك عاد باش درناه غادي يكون على برا ولداخل ما غيكونش. البروبليم اللي كاين هو على برا فيه 3 لداخل ما تكونش 3، راه تكون 3 زائد ليبيسور عندنا هي 3، يعني غتولي 6 في الغايون اللي كاين لداخل. غندير هنايا 3 اوكي. عاد باش دابا ندير كوك هي فونكسيون كتخوي لنا بياسه من الداخل. فوالا ملي نكليكي على كوك يقول لك لي فاس اغوتيغي عندي هنا خصو يتحيد، هنا تا هو خصو يتحيد، وهنا خصو يتحيد. هادو كاملين دي فاس اللي ما بغيناهمش يبقاو، يعني غادي يخواو من لا ماتيير. ليبيسور ديال لا بياس ديجا كاتبها انايا في البلان ديالي، هي كاينه هنا ايبيسور جينيرال 3. غندير هنا 3.
يعني البياسة راه ولات خاوية من الداخل. عطانا عاوتاني هنا. اوكي، دابا لي فورم اللي بقاو لينا هما لي فورم دو فيكساسيون. عندي واحد لا فورم هنا، ندير اسكيس بوزيسيوني. نرسم هاد لا فورم اللي كاينه هنا. نخدمها بهادي كونتور او بلون بحال هكدا. عشرين هنا في هاد ديستونس، يعني 10 هاد ديستونس هادي. غادي يكون كوانسيدون مع هذا. لونتخاكس 36. هذا باش هذا يكون بعيد على هاد السونتر. بغينا لا ديستونس بارابور لو سونتر ديال هداك ندير واحد البوان إلمون دو كونستركسيون، ونحط هاد البوان اللي سونتر في السونتر ديال هاد السيركل. كونسونتريسيتي اوكي. هذا باش ندير لا ديستونس من هاد البوان حتى لهاد البوان. هاد لا ديستونس ستكون فيها 18. بقاو لي دو بوان الاخرين او لي دو سيركل الاخرين. سيركل هنا، سيركل هنا، فيهم كاملين 8. نقدر نخرج من هنا، مي بروبليم هو ملي غندير ليكستريزيون الوسط غادي يعمر. دونك باش ما يعمرش ليا الوسط بلا ماتيغ غنزيد بروجيكسيون ديال مون 3 دي ديال هاد السيركل هادي. عاد باش نخرج وانا ندير اكستريزيون. فين ليكستريزيون نورمالمون مخصنيش نزيد على هاد 36. دونك ليكستريزيون خصها تكون في واحد لو سونس ماشي في لو سونس انفيرس. وعاد باش ليكستريزيون خصها تكون ب4. الوغ ليكستريزيون خصها تكون في الجهه الاخرى انفيرسي لا ديريكسيون ونعطيها 4. من هنا عاوتاني غنحتاج نرسم. كليك على هاد البلان، اسكيس بوزيسيوني اوكي بحال هكدا. ورسم هاد لا فورم هادي اللي كاينه هنا، رسمها كيما محطوطه هنا. الوغ ديك لا فورم عندنا هاد البلان هذا خصني واحد لاكس فيرتيكال. ندير لاكس فيرتيكال دايز بحال هكدا، مي خصو يكون دايز من لو سونتر ديال هاد السيركل. وخصني واحد البوان دايزه من السونتر. نكري بوان با إليمون دو كونستركسيون، كريسيون ديال بوان هنا. هاد بوان نعطيه لا كونسونتريسيتي مع هاد السيركل. نجي لهنا كونسونتريسيتي اوكي. نعطي لا كوانسيدونس ما بين هداك لاكس وهاد البوان كوانسيدونس. عاد باش دابا راه عندي لاكس فيرتيكال اللي هو هذا، وعندي لاكس اوريزونطال اللي هو لاكس اكس. راه تيبقى ليا غير نرسم هذيك لا فورم. ما تبدا بواحد الغايون. الوغ ما رسمتش انا فورم كلها، رسم غير الربع ديالها. ارك باغ 3 بوين بادي من هنا لهنا لهنا. لكن هنا خدام بإليمون دو كونستركسيون، دونك نديزاكتيفي هاد لا فونكسيون هادي عاد باش يعطيني كيما بغيت. هكدا. عاد باش ندير بحال هكدا. فوالا
دونك هنايا عندي هاد الغايون فيه 6. لو سونتر ديالو خصو يكون دايز من لاكس اكس، دونك كوانسيدونس. هاد الغايون تا هو خص تكون فيه 20، و لو سونتر ديالو خص يكون كوانسيدون مع لاكس فيرتيكال. تبقى لي واحد لا ديستونس من هنا حتى لهنا، لا ديستونس 16، درت 100 وكدا، 16. بقى ليا واحد لونغل من هنا حتى لاكس اكس، ديك لونغل خصها تكون فيها 20. انا نكون ساليت لافورم ديالي، خصني ندير لها غير ميغوار. الوغ ميغوار بارابور لاكس بحال هكدا. غنزيد هادوك لي دو ساركل الاخرين، واحد الساركل هنا الديامتر ديالها 6، وندير ميغوار لهاد لي زيليمون كاملين، سيليكسيونيهم كاملين، ما ننسى حتى حاجه. عاد باش نسيليكسيوني ولا نكليكي على ميغوار، كليكي على لاكس فيرتيكال اللي هو هذا. هنا لا ميم شوز، خصني ندير بروجيكسيون ديال مون 3 دي باش ما يخرجش ليا، ولا باش ما يعمرش ليا لا ماتيير، باش ما يعمرش ليا التوب من الوسط. خرج من ليسكيس، ندير اكستريزيون ديما في لو سونس انفيرس الجهه ديال لا ماتيير، و ليبيسور ديال لا بيس حتى هنايا راه فيها 4. هنا عاوتاني ندير 4. اوكي، كون سالينا من هاد لابارتي. بقى لينا بارتي وحده هي البارتي اللي هنا. الوغ تماك شنو عندنا هاد لافورم هادي هي تتبان هنايا كاشي، تتبان هنايا عندها دي زيليمون. هنايا عندنا دي زيليمون كاينين هنا. الوغ طالعه ب 30، الديامتر ديالها ولا لا لارجور ديالها 20، وخارجه ب20 بارابور لو سونتر. الوغ باش نرسموها ما عندناش بلان فين نرسموها، كان نضطر نكري واحد البلان ديكالي. كندير بلان ديكالي بارابور لهذا، بلان ديكالي ب20 نورمالمون في لو سونس انفيرس. اوكي، وفي هاد البلان فين غنرسم اسكيس بوزيسيوني انفيرسي اش. اوكي، ورسم هنا فورم. نقدر ندير انا بحال هكذا كونتور او بلون اون ارك، اولا كونتور او بلون باردون ماشي اون ارك. عندنا هنا ليبيسور 20، دونك انا ندير هنا 10. لا ديستونس من هنا حتى لهنا عندي 30، هي 30. بقى ليا ناقصاني واحد لا دغوات لتحت، ندير هكدا دغوات فيرتيكال، وعندها لا كوانسيدونس مع هاديك لا سيرفاس كوانسيدونس. عاد باش نمسح لا بارتي لي لتحت افاسور، نمسح هاد لي زيليمون لي زايدين لتحت ما بغيتش. فوالا هذا بقى طلع بالبيض، دونك غالبا ما يكونش فيرتيكال. كليكي عليه ندير هنايا فيرتيكال. اوكي، نخرج من هنا غندير اكستريزيون جيسكو سويفون. اوكي، هي جاتني لا ماتيير هنا. بقى ناقصني واحد الساكل ولا واحد ترو باردون، الديامتر ديالو 8 وداخل حتى الوسط ديال هاديك لا باز. فوالا غنكليكي على هاد الساكل، كليكي على لا فونكسيون ترو، كليكي على البلان، الديامتر ديالو 8 وخارج حتى لداخل، دونك ندير جيسكو سويفون. اوكي، هنا نكون تقريبا ساليت لا بيس، ناقصيني فيها غير دي كونجي داغيت. الوغ لي كونجي داغيت نون
كوطي، الغايون ديالهم بجوج، و نورمالمون راه باينين هنايا سورتو في لابارتي 3D. كاين كاع هنايا، هنا وهنا عاوتاني. غنسيليكسيوني هاد لي زاغيط كاملين، نبدا بهذا اون شوز هنا عاوتاني. و نورمالمون راه لا فونكسيون كونجي كتاخد لا طونجونس، دونك غيدور مع هاد لا فورم كلها. اون شوز من الجهه الاخرى ناخد نزيد هاد لاغيط، نزيد هاد لاغيط. انا راه كنت برك على كونترول باش ياخد ليا كاع هاد لي زاغيط. كليكي لا كونجي، ندير هنايا جوج. اوكي، نكونو سالينا لا بيس ديالنا بهاد لي فونكسيون هادو. بدينا بريفوليسيون، من بعد كريينا واحد البلان انكليني، درنا نيرفور. ولا قبل من نيرفور كريينا عاوتاني بلان سيغ كوب. دونك هادي من بين لي فونكسيون الجداد اللي شفنا اليوم. شفنا كرياسيون ديال بلان انكليني، كرياسيون ديال بلان سيغ كوب. خدمنا ولا درنا لابليكاسيون ديال لا فونكسيون نيرفور. درنا لابليكاسيون ديال لا فونكسيون كوك، وكملنا لا بيس بهاد لي فونكسيون اللي ديجا شايفينهم. نتمنى تكون مفهومه ليكم الطريقه باش خدمت لا بيس وتقدروا تخدموها حتى نتوما. غير واحد النصيحه بالنسبه للناس اللي كيتعلموا بهاد لي فيديو، سي ميو يشد في الاول البلان كما تنافيشيه، يحاول يخدم بياسه راسو عاد باش يرجع للفيديو ويشوف لا سوليسيون، وكا يكون غيستافد اكتر. حيت اللي كيشوف فيديو كي ابليكي من بعد منا كيكون غير كيقلد، يعني مازال ما تيديرش هو، ما تيقلبش عادي سوليسيون راسو. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي مع اكزرسيس اخر، ديما مع لابليكاسيون ديال هاد لي فونكسيون افونسي ديال لاتوليي بار ديزاين. السلام عليكم.